السؤال ديالي على l'AMO، علاش البطاقة ديال l'AMO ما تجيش في 15 يوم، 10 ايام، ولا يتعمل بهذاك المريض هذاك يدخل ديك النهار للطبيب وحتى تجي l'AMO يدخل غير بال reçu؟ ما السبب تبقى 3 شهور؟ وزارة الصحة اللي ما كتبغيش الصحه، فسروا لنا الدواء اللي كيتعطى للسبيطارات علاش ما كيخرجش؟ انا كنت chef chantier في السبيطار كنخدم فيه في 2007، 2006، وشنو سيدنا ومعروف السبيطار، كانوا كيهربوا فيه الدواء، كيخرجوه كيهربوه. ملي سقسيت بولحيا، واحد اخينا عساس في الباب، قال لي هذاك الدواء ما عطاوهش وبقى لهم هنا بزاف، وسبيطار كبير، مفهوم. انا كنت مسؤول عليه تما، كنا كنخدموه بالصباغه انا وكاين واحد الناس اخرين الاصدقاء ديالي، كيخرجوا الدوايات اللي عندهم تما كيهربوهم périmés وخافوا، فهمنا، خافوا يجيوهم صحاب الكروه. هذاك الدواء علاش ما كتعطيوش للمواطنين؟ ها يعطيو لنا بحال الناس القدامين مساكن، كنا كنمشيو عندهم فرمليه، الله يرحمك يا السي غريب، الله يرحمك ويوسع عليك، كتمشي كيعطيهم لك في الكموس بحال ديال الزريعه، فهمت؟ عطيو لنا خويا، غير عطيو لنا حبوب هكذاك حنا نتكلفوا به. تتقول له سير l'AMO 3 شهور، ومن بعد يجيب l'AMO، تقول له ال rendez-vous، من بعد ال rendez-vous سير دير السكانير ما خدامش، سير دير برا. اش هاد؟ المهم مؤسسة ديال الطب الصراحة فاشلة يعني في البلاد، مع احتراماتي، كداوي ولا كان شي واحد غادي يبهدلكم وغادي يدير لكم الشوهه برا. ولا ال sécurité، ال sécurité ديك النهار خازن كاع les paillasses، خازنهم مدخلهم خازنهم، اللي كيجبد 50 درهم كيمشي كيجيب له ال paillasse. واه وزارة الصحة، ايا الوزارة المحترمة، هادشي عشنا الويلات ومازالين، الله اعلم. طبيب، الطبيب لا قبل بعدا واحد القضيه، قبل ما كتدخل تشوف الطبيب كيخصك تخلص. يعني ما غادي نخلص حتى نعرف بعدا على الاقل من اللي زايدين زايدين، خلص 100 ولا 80 درهم، 80 درهم حتى 120 درهم. عجائب الدنيا. كيقول لك عندنا الطبيب عندنا. مشيت لشي دولة قل مننا خويا، دخلت عيني طارت لي فيها واحد الشيء، واحد العشبة، مشيت في البلاصة حطوني في l'appareil تقرق زولها لي ومشيت بحالي عادي بحال ما عمرو كان شي حاجة، مفهوم. المهم انا شي كيحرق خلي كيضرني في قلبي نهضر عليه الصراحة، ما كنبغيش نهضر عليه وكيضرني قلبي عليه، فهمت؟ واش هادشي ما كيشوفوش الناس المعنيين؟ هادو ما على غادي نترشح انا، هادو ما على غادي نرمي انا الصوت ديالي، كنمشي كنبقى comme promo في الطبيب النهار كامل، فيما ان الاطباء معظمهم بيطاليين، ما كاينش شي واحد خدام ها بزاف.